برج حمود بعدها منطقة دينامو. هلا بلشت صناعتنا تشتغل لأنه سكروا أبواب الاستيراد والتصدير. هلا بلشنا نخيط، كنا نشتغل بالسنة شهر ونقعد كل السنة. نحن برج حمود نحن خياطين، وصار عمرنا 71 سنة وبعدنا بالمصلحة. عيشت أولادي أنا منها، أنا لأني التهيت معك رجعت طلعت شركة هي بتفصل تبعت لنا اياهم نحن بنخيطهم، نقبض على الدولار 1005 يا جماعة. يعني معناتها هذا البنطلون 2000 ليرة أجاره. قد ايه بدك تشتغل لتطلع مصاري لتعيش؟ وأنا عم بعيش على 12000 و13000. طيب كيف بدي أعيش؟ بنت 64 65 سنة تشتغل 11 ساعة لتقدر تجيب ربطة الخبز. ما بنتحكم لأنه ما فينا، ما بنروح مستشفى لأنه مش قادرين، ما بناكل كيلو الليمون إذا حقه 5000 ما فينا نجيبه ومنضل بلا. شهر بشتري دواء، شهر ما بقدر اشتري. هلا أنا بصراحة ما بقدر اشتري في أدوية هون بالمستوصف، عم روح على المستوصف في أدوية بجيبها من المستوصف، في أدوية ما بتلتقى بدي اضطر اشتريها من برا. ويعني بحاول أنا أول شيء بصارح الحكيم بقول له حكيم أنا ما فيي اشتري أدوية ثقيلة، بدي إياها خفيفة، وعلى هالأساس عم نشتغل. يعني أنا اللي بقصد إنه دواء من السعودية. ليش نحن هلأ بدنا نجيب جبنة من مصر؟ ليش بدنا نجيب الإبرة من الصين؟ فينا نحن نصنع. تقريبا الزباين بفضلوا شي سورفيتمان أكتر، بما أنه هلأ ما في سهرات وما في دهرات كتير، وتيشرتات. نحن بعدنا أسعارنا أحسن من برا، يعني أحسن من مول تقريبا. يعني فيك تقول نحن مسعرين على 4000 3000. أصلا إذا سعرنا أكتر ما فينا نبيع. هاي جدي، هاي تاجر وهاي بيي، كله صناعة جلديات جلد. من بعد الغلا لهي أزمة بلشوا الناس يصلحوا أكتر، بس مكلفة، مشكلة غالي كل شيء. عم بكلف 200,000 الأرضية، في أكتر بعد. خيط حقها $10 كبكوبة، امبارح جبته $22 2 كبكوبة. عنا عطورات في عربية وفي أجنبية. السوفاج ديور هيدي مطلوبة أكتر شي هلأ ضاربة. يعني قبل كانت ال1 مليون، ضلت سنتين تاخد الأول. هلأ السوفاج ديور. النسواني عندك الجود جير، السي أرماني، هيك روايح. هيدي خف ربحنا كتير بس زاد شغلنا. والعالم اللي كانت تشتري أصلي هلأ ما عم تشتري أصلي، كله على الدولار، ما بقى شي. يعني إذا حقها $100 و$200 و$300 وفي $500، اليوم الزبون ما بقى يقدر يشتريها، بيجي لعنا بصير يركب ريحة. يعني ما بتتراوح شيء، يعني هيدي 15,000 يعني $1 وشي. هو اخر موضة هلا. هو ما تسأل المصلحة شو وضعه، اسأل البلد شو وضعه. مصلحة بخير طول ما عم نشتغل بقلب صافي ونضيف، مصلحة بخير. اليوم ربح ما في، لأنه إذا بدك حد اجرة الايد وربح صار مبلغ كبير. ما عم نحط الذهب لانه عم نخاف من السرقه، يعني ما عم نجازف بلاها، مشان هيك ما عم نصف. فول بجنن، بده يشتري ذهب. كيف بده يشتري ذهب؟ اذا جرام ذهب 600,000 700,000 جرام. يعني اقل شيء بيجيبوا تصليحات بالجمعه مره مرتين بس. هاي المحل ايام جدي بلش ورجع بيي ورجع انا. الباذنجان مجفف، الحار المجفف، الفطر المجفف واللوبيا وحتى الاعشاب، يعني مش بس الفلافله وهيك. اختصاصنا نحن التجفيف، كل شيء مجفف، الخضره وغير خضره، فواكه بترجع بتحطها مي سخنه او مي عادي، بترجع فريش، فيك تستعملها باي شيء. وخاصه هلا هالايام على الوضع اللي نحن فيه بالبلد، صار السيستم اللي قبل يمشي اكثر، مثل المونه
يعني كله سوا، مش بس منطقة، كله شباب نسوان صاحبي. أنا ما عندي ولاد، بس أنتوا كلكم ولادي، عرفتي كيف؟ بقعد ببيع، إذا بيشتروا ببيع، إذا ما بيشتروا بقعد بتسلى. شو بده يعمل بالبيت؟ 4 حيط بدي طلع، بنزل تحت، كتر خير ربنا. هو الله ما بيجي ببعت مع إنسان، عرفتي كيف؟ ببعت مع إنسان كتر خيره. أنا بحب البيبسي وقت البنت كان كل يوم إذا ما بشرب بكون بجراسي، بس هلا لا عوضت. بشربي أنت كمان؟